عندي شهر تويك، عندي شهر نخدم في ال chaîne YouTube نتاعي طيب لوحيشي. اليوم حبيت نعمل فيديو هذايا story. اليوم j'ai reçu mon premier client، يعني كلمني على اليوتيوب directement، donc c'est un bon خبر مزيان برشا. juste حبيت نبارتاجي المعلومة هذه معاكم. يعني أهم حاجة توا في 2020 donc هي الخدمة، أي نوع متاع خدمة على ال social network. يعني وعايشكم ديما بارتاجيو، وديما إذا كان ما تنجمش معناها تعاون un ami حتى بمعلومة، معناها juste بارتاجي، خاسر بارتاجي، عاون صاحبك، عاون صاحبتك، عاون الناس الكل، عاون tes amis، peut-être نهار اخر يرجع عليك بالخير. ميرسي.